عسلامة. اليوم جبت لكم ال recette نتاع الجلبانة، حنسيلو خف لف كيما العادة. هيا au fourneau، نحضر الكاسرونة نتاعنا، نحط عليها presque 200 مليلتر زيت، نحط عليهم شطر بصلة ونحطو الدجاج ولا اللحم اللي باش نطيبو بيه. حنسيلو نقليوهم مليح مليح. انا اليوم استعملت الدجاج، قليوهم مليح مليح ومن بعد نحطو مغرفة الهريسة ونزيدو عليها presque 100 مليلتر ماء، c'est juste باش تتحلك الهريسة ونخليها تشكشك مليح مع بعضهم. ونزيدوهم 2.5 مغارف طماطم، خليهم زادا كيف كيف يتشكشكوا مليح مليح في بعضهم، ونمرقولها بالماء بشوية بشويه. كيما قلت لكم، ما تخليوش الماء يفوت الدجاج ولا اللحم نتاعكم باش ما تجيش الماكلة ماسطه. voilà، نزيدو بشوية بشويه، نتبعوها بشوية بشويه. من بعد حسيلو كي تغلي نرميو عليها المعدنوس، نخليه زيد يغلي كيف. بعد نرميو البطاطا، نرميو معاها الجلبانة. أنا الجلبانة استعملت جلبانة حكك، استعملت 500 غرام. نحطهم مع البطاطا يشكشكوا مع بعضهم. ديك تطيب البطاطا نرميو كل قرن فلفل، نخليهم تاع دقيقة من زمان ومن بعد نطفيو عليها وصحة وبالشفاء ليكم. ان شاء الله تكون ال recette عجبتكم. هكا recette خف لف، حاسيلو تطيب في même pas ساعة غير ربع، هكا حاجة مزيانة وتحفونة وان شاء الله تعجبكم. بسلامة.